صبحكم الله بالخير والعافية حبايبي، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ تحياتنا لكم. وهاي حطتنا شاده، هاي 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 حطتنا شاده شباب. جت بالعالي كانت تحط، ما اعرف المن، ما ادري، جت وحطت. خليها ما لنا شغله بيها. جت وشمرت نفسها. واكو هناك هم وحده بزرق هم شمرت نفسها، وهاي وحده فوق انا هم شذري هم دا تفتر، ما اعرف غربه، ما ادري من. خلينا نشوف المنزلني نقعد والله كريم. هذا مي هسه تشوف المي وتنزل شاده. هاي طيها زوم، طيها زوم بعد. اي هاي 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 شاده، هاي ديفارة عليها، خليها راحتها، ما لنا شغله بيها. واحدة بعد فوق عالي هم شذرية يمكن، ما ادري المن. هاي جت بالعالي. والله قامت توهس. والله تريد تحط، قامت توهس. هاي شباب فوقانا، فوقانا ذيك اختها، يمكن هاي اختها على البيتونه. لا نلعب احنا والله كريم. وين صارت؟ راح تنزل والله، راح تنزل راح تنزل راح تنزل شباب. نزلت نزلت. هاي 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 صبغة بنفسجية، والله يمكن جوعانة هاي. اي جوعانة. بالايد. يلا بس اكلي بس اكلي. ايه نقري نقري نقري، يلا بس اكلي. ايه فوقها، اي فوقها، صيروا فوقها. يلا نقري، لا تظلين واقفة. ايه ايه هاي الصيد صار شهر ما صايدين، اكثر من شهر. هاي لعيونكم وبالايد. الازرق مدري احمر، ما مبينه لان هاي تصفي بعدين. يلا عيني نقطع ونرجع لكم شباب. رجعنا وياكم نكمل الفيديو. وحط هناك ذاك بزرق على ذاك البيت اللي يمنا، اجى على الناصي لعبت له لعبت له وشمر نفسه هناك. هذاك بزرق، انا اعطيكم زوم اله ذاك تشوفونه بعد زوم بعد زوم. هذا حبايب قلبي. خلينا نشوف والله كريم اللي اجى احنا صايدينه ومصورين لكم وياه، واللي طار وراح الله وياه. شو تقولون؟ صارنا هواي ما صايدين، وذاك الاسبوع مضيعين 4 مدري 5. عاد نصيد تونسون بالصيد شباب. والله قام يتمشى يتمشى ويدخل له قشه هماتينه. يلا تعال تعال يا ابن الحلال، تعال شبعك دلال، تعال. تعال يا ولد. ما نريد نطول مقطع فيديو شباب، نقطع ونرجع لكم. شباب طار وهمزين ما لزمناها مال صاحبنا يعني، لان شفته من طار راح شمر نفسه عليه. الحمد لله والشكر، همزين وصل له يعني. وحتى لو صايده انا خابره اقول له تعال اخذه، لان ذيك التيدي اللي صدناها قبل هم خابرت عليه اخذها وراح. الظاهر هو مالته هذا، ما مخرج، ما اعرف جوازاق، ما اعرف الحيوان. بقى بس ذاك الازرق العمارة يجي هلا بيه، وما يجي هم الله وياه. يلا عيني شباب، صعدت هسه لقيتها جاية بالبرج طابة ياتها. طبعا صار لي 5 دقائق بالسطح افتر. باوعت من هناك بالبرج، انا اشوفها هنا نايمة. هاي الطيرة فحل ما اعرف، لقيت الله طيره. ندور طواير. هاي اللي كانت على العمارة اللي قلت لكم. حلوة. تعي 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 تعي. ازرق رس قديم. لقيت الله طيره. شباب احنا معوزين طواير. تعال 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 يا بنت الحلال، ما شاء الله البزارق الحلوات. الله الله، كأنها طيرة، كأنها طيرة متابعينا. قد هوشت هي هاي. هسه صعدت ثاني دافتر بالسطح، ما شنو اباوع هاي. قلت خلنا اباوع بالبرج، باوعت لها نايمة على الحلة. يلا الحمد لله والشكر، صيد دبل لعيونكم. صارنا هواي مصايدين. تحياتنا لكم، لا تنسونا بالله كل اشتراك. صيد تحفة. مساكم الله بالخير حبايبي، شلونكم شلون صحتكم؟ طبعا صعدت هسه لقيت هاي البترة تفتر رمانية ما شنو، لعبت لها حطت، بس يمكن عطشانة هي. المي هذيك لو رمانية لو بزرق ما تبين عندي شباب. خلينا نشوف. دا يفرن عليها الفحلة. هاي خليها، لان هسه الطير تعبان ما يعرف لا هو عطشان ولا هو جوعان. ذاك نطي زوم زوم بعد صعدان عليها في حله. بابا بابا باوع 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 سووا بيها، باوع باوع. عوفوا عوفوا، خليه ينزل فحل طيره، خليه ينزل هيج فوق حلقة. التلعاب حط. رجع الزوم صديقي، نشوف والله كريم ان شاء الله نصيدها، نسجل الهاترك لكم. يلا نجيبها لي جاي، لي جاي لي جاي لي جاي، جيبها لي جاي. وين بخت متابعينا؟ شو تقولون نصيدها؟ لا متابعينا بابا بالف حله ايش تسوي بيها؟ لا تنزل لا تنزل. يلا عيني يلا نرجع لكم. شباب بدون شوف، جبتها بدون شوف. صعدت على هالدرج، هي وين؟ على البتونة من هناك، يعني في شبرين ما تبين، فبس يعني وجدت مكانها، حددته بدون شوف. انا اشقفها هي، وهذا مالتنا. تعي تعي تعي، هذا مالتنا الفحل اللي يطلع يروح روح. وهاي هي، هاي باحمر، ما نقول رمانية، نقول باحمر لان ذيلها ابيض. هذا الصيد الثالث لعيونكم. بعض الطيور صار بيها اخترعت من الشقف، خاطفة هاي الشقفة خاطفة. انا قلت بيها عليها، جت وراحت الله ياها. وما نظل ننتظر يجي نعشي الحمام ورانا بابا الطيور، بس لا تبات. يلا عيني خلينا نطلعها من الشبكة ونشوف. هاي شباب، هاي بس يمكن فحل بعد فهمته، يمكن فحل مخلف شباب، لان الفحله ظلت فورة عليه، لو طيره كان زافت. شو تقولون؟ يلا المهم صدنا لعيونكم حبايبي، صيده خاطفه على الدرج وقبع بدون ما تشوف. هاي كلها لعيونكم، تستاهلون. يلا عيني باحمر لعيونكم، عيون سود. شباب نطلع الحمر ويجي هذا الكولد نحط باع. طار طار طار، وين راح هذا؟ ميت من الجوع شباب. حط على ال wire، حط على ال wire، حط على ال wire. ذاك قبالي. خلنا احبس الحمر واطلع التور. شباب هياتها رجع، بس الطير ما يستقر، ما ينزل بالسطح، ما يعرف ينزل سطح. يا سبو راح ينزل، راح يزلق، ينزل جوا ونوب يرجع يصعد. طير عطشان. golden هياته هذا شباب، شوفوا. شباب من الحر دا ينقطع التصوير، من الحر ماكو دا ينقطع التصوير. لوك تعال ايها ال golden، تعال. اشك مال جوار مال صاحبنا هذا ابو الكولدنات، اشك يعني. خل نشوف هسه مالته نخابره، تكون خليه ينزل هسه. والله كريم. انا العب له بالماي وارجع لكم، بلكي الله عطشان. والله قايم باوع، بس هذا لو يعوفه، بس يعوفه، دعوفه لك، دعوفه خطيه، دعوفه. باع باع باع، صعد فوقها حيكفزه. لك غير شغله. باعوا باعوا، هذا حط قبالي، هذا هيات هيات. خوش لقطه مو؟ باو على الماي. بالي حط هياته فوق. هاي golden سليتي، باو على الماي خطيه. ويله ويله ويله، ما اقدر اتحرك، بس دا اصور واحكي شباب. الطير ما مخرج الظهر، طافر من الخانه، لان يزلق بالقاع، يعني يزلق جو. فوقاي فوقاي صار، فوقاي هذا. يلا انزل، يلا نزل. اي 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 اي، طب البرج تدرون؟ والله ما يعرف السطح شنو، ما يعرف السطح شنو. طب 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 طب، لا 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 لا، طب ذاك مي، ذاك مي، ذاك مي، ايه ذاك مي، ذاك مي. لك طب طب. واخيرا صدناك شباب. Hello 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 hello، تعال ايها ال golden، تعال ايها ال golden. هذا الصيد الرابع لعيونكم، super hat-trick، super hat-trick. بس هذا الظاهر مال عرف يعني، هسه خابر عليه واشوف بدي يجي ياخذه. بقى شلون golden حلو ما شاء الله، بالعافية على صاحبه. المهم سجلنا الرابع او لعيونكم. يلا عيني، نريد نطول. طبعا التور انا يحبسها، بس شفته يفتر بالناصي. يلا حبايبي، لا تنسونا بال like والاشتراك، دعم القناة حبايب، تعليقات، لايكات، مشاركات للفيديو. شباب مثل ما توقعنا طلع ال golden مال صاحبنا، وهياته واقف هسه راح ياخذه ويروح. ممنون استاذ، رحم الله وديك، ما تقصر. تدلل تدلل، حلالك هذا ما يضيع عندي، ما تقصر، لا انت ولا غيرك ولا اي واحد. حلاله يوقع يم وادري بيه ماله يجي ياخذه. ممنون ويتدلل. ممنون رحم الله وديك، ما تقصر. وانت تدري ذيك اللي قبلها انا خابرتك. تشينا قبلها مو؟ صحيح مضبوط. تدلل عليها خال عماد حبيبي. ممنون خال الذهب. ممنون لك. والله انا ممنون اني. على الراس على الراس. لا تنسونا بال like والاشتراك حبايبي. صار. انت تابعنا حج عماد. ان شاء الله ان شاء الله. حبيبي حبيبي. ان شاء الله. يلا عيني يلا.